هيا هيا خاوتي، شوف شو ربحت. الشعر لا زهر لا ميمون. كامل شفتوا les vidéos تاع هاد الشوكولا اللي قال لك فيها دراهم، كاين اللي لقى فيها 50 اورو وكاين اللي لقى فيها 30 اورو، كل واحد ومكتوبه. انا جيت نسي زهري ومكتوبي ونتكل على ربي، نفتحها قدامكم. تشوفوا هاي احنا مغلوقه، كلش مغلوق، ودوك نشوفوا واش نلقاو فيها. bon، هادو راهم يتباعوا هنايا في فرنسا عند الليدل، عند الكارفور، عند كذا. المهم قال لك لازم تطرطقها هنا في الوسط باش الدراهم ما يتقطعوش. مغلوقه، كلش مغلوق. ها c'est bon. زهري زهري زهري، نربح نربح نربح، راني رابح، دعوة الخير. هاي كاين واحد العفسة هنا، روح تشوف. ربي الله يجعل الخير. شنو هذه l'équipe؟ شنو هذا؟ شنو هذا خاوتي؟ واللي اللي تشوف شوية اللور. يا ربي يا ربي اجعلها خير يا رب. هذا وشنو هذا؟ يا شنو هذا الالومنيوم؟ وش فيه؟ هيا هيا خاوتي، شوف شو ربحت. الشعر لا زهر لا ميمون.